إخواني السلام عليكم. إذا كان نشوفوا في إطار إكسل أون دومون غنشوفوا واحد ان بيتشي أبليكاسيون في إكسل ديال البيتون أرمي. هذه كانت دوموندات لي باغ كيلكو زاني. البروبليم اللي عندهم دونك هنا عندكم كيسكو فو فويي هنا لو نومبر دو بار، هذا سي لو نومبر دو بار، وهنا سي لو ديامتر ديال دوك لي بار. دونك هما في لو بيتون أرمي كيلقاو دابخي دي كالكول كيلقاو هاد لي فالور اللي كاينين هنا الوسط. دونك هما اشنو بغاو؟ دونك بغاو فاش مثلا يلقاو مثلا واحد مثلا 1.6 كيجي يقلب هنا دونك شنو خصو يعطيهم شحال لو نومبر دو بار و لو ديامتر. داكوغ، دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالهم. او بوسك دونك في البيتون ارمي ديما حنا كنمشيو لو كوتي سيكوريتي. دونك بحال دابا الى لقى مثلا هنا عندنا 1.4 ما يعطيناش هاد الصغيره، يعطينا هاد الكبيره. داكوغ، دونك هذا هو لو برانسيپ. دونك غادي يلقاو اون فالور يقلبوا عليها، خصهم يقلبوا عليها هنا ويعطيو لو نومبر دو بار، وهو خصو يلقى لهم هاد لو ديامتر ديال هاد لا بار. دونك اون فا فوار شنو هي لا فورمول ولا لي بليزيور فورمول بور فير هاد لو ترافاي. دونك نعطيكم دونك لا فورمول ومن بعد on va la comprendre. Donc la formule, donc voilà la formule. Donc كما كتشوف la formule وهي لا معرفتها. دونك فيها بعداك واحد لو سي. علاش لو سي؟ لانه فاش كيجي يقلب على هاد لا فالور كاينين جوج الحوايج، يا اما كيلقاها اكزاكتوم، دونك الا لقاها اكزاكتومون كيعطيني اوتوماتيكمون ديريكتومون هاد لا فالور ديال لو ديامتر. الا ما لقاهاش يعني لقاها ديفيرون، اشنو كدير ديك لا فونكسيون ريشيرش؟ لا فونكسيون ريشيرش كتقلب الصغير، كتجي تقلب هنا، ولكن ما كتلقاش بوسك ما لقاتش هادشي كتاخذ الصغير. حنا ما بغيناش ناخذ الصغير، بغينا ناخذ الكبيره. داكوغ، دونك شنو قلنا هنا؟ سي الا كانت لا ريشيرش بعدا نعرفوا شنو هي ريشيرش. ريشيرش سي اون فورمول اللي كتقلب لنا على لا فالور كون شارج. مثلا هنا مثلا ريشيرشي، ها هي لا فالور. دونك اون فوا شنو هي لا فورمول باش تعرفوها. La formule recherche. La formule recherche. شنو هما لي بارامتر ديالها؟ لا فالور cherchée. شنو هي لا فالور cherchée؟ دونك لا فالور cherchée عندنا هي هاد لا كاز. دونك سي كوا؟ سي لو بي 20. لو بي 20 هي لا فالور كو جو شيرش. دونك كنقول له قلب لي على 4 في هاد لا ليست. كيقول لي فين غتقلب عليها؟ دونك لو فيكتور دو ريشيرش هو فين غنقلب على هاد لا فالور. دونك غنعطيه سي 5 سي 16، يعني سي 5 هي من هنا، دونك من هنا حتى لهنا. دونك يقلب في هاد لا بلاج دو سيلول. داكوغ، وكندير اوكي. كيسكو فو غوماركي؟ انا عطيتو 4. داكوغ، في ريشيرش. دونك غادي نشوفو لي فورمول الاول. دونك ريشيرش دولار بي 20 سي. دونك شنو لقى ليا 3,41. دونك فين هي؟ دونك جا لهنا وبدا يقلب لقى 4. لقاها بين هاد الجوج هذا. داكوغ، فاش لقى بين هاد الجوج لا فونكسيون ريشيرش ما كتعطينيش الكبير، كتعطيني الصغير. دونك عطاتني 3,14. دونك عطاتني هاد لا فالور. او انا ما بغيتش هاد لا فالور، بغيت اللي فوق منها. D'accord? Donc, qu'est-ce que nous avons? Donc, je cherche la valeur. La valeur n'est pas vraie parce que le 4 ما كايناش هنا. Donc, la recherche اللي كنقلب عليها ما كايناش هنا. دونك ما غاديش ناخذ هاد كنعرفوا لا فونكسيون سي. انا غادي نشوفوا لا فونكسيون سي سي كوا. لا فونكسيون سي كتقول لي لو تيست لوجيك. يعني اشنو بغيت هنا؟ لو تيست لوجيك شنو عندي؟ هو ريشيرشي، يعني واش هذيك لا فالور اللي كنقلب عليها كاينه هنا ولا ما كايناش هنا. الا كانت كاينه كيخرج ليا هاد لو بروميير فولي ديال لا فونكسيون. شنو كيكتب هاد لا كيدير اندكس. من بعد نبغى باقي شنو هي اندكس لو رون او ريشيرش، وكيدير لنا الزيرو. صافي داك هاد الزيرو يعني ما يتحركش، ما يزيدش في لا سولي، يبقى في لو رون ديالو. دونك من الاحسن نفهموا بعداك تو دابور كل فونكسيون وعاد نديرو لا فونكسيون من الاحسن. كوم سا vous allez bien comprendre. دونك انا هنا حاولت ندير لكم كل فونكسيون بوحدها. دونك ريشيرشي بي 20 سي 5 سي 16، يعني il recherche هذيك لا فالور 4
من هاد سي 5 من هنا حتى للسي 6 كيقلب عليها. دونك غوشاشي ما لقاتناش هذاك لوكات لان ما كاينش وعطاتنا الصغيره. داكوغ غنمشيو لا فونكسيون الاخرى رون شنو هي رون كتقلب ليا كتقول ليا لو رون ديال هاد لا فالور اللي لقاها فين جات في هذيك لو فيكتور درنا 9 صافي كو هاد 3.14 راها جايه في لو رون 9. دونك نحسبوها 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك جات في لو 9 بوزيسيون في هاد لا ماتريس بحال اللي قلنا هادي سيتي ماتريس. دونك هذيك لا فالور ديال 300 جات في لو رون 9 جات في لا بوزيسيون 9. الاندكس شنو كيدير؟ الاندكس كيقلب على الاندكس شنو هو؟ الاندكس كيقلب صافي دير يخرج ليا ديك لا فالور ديال هذاك لو رون يعني لو رون 9 بحال دابا جوست عطيتو هنا لو رون 9 يخرج ليا لا فالور ديال داك لو رون. داكوغ ها نتوما كتشوفوها. دونك اندكس نفوا دونك بعداك نرجعو لرون نشوفو رون. داكوغ رون نشوفو سيكو. دونك لو رون كما قلنا كيقلب على داك لو نوم في هذيك لا طابل يعني في هذيك لا ماتريس وكيعطينا لو رون ديالها. دونك لقاها لنا في لو رون 9 هذه لو رون باش لقينا لا بوزيسيون ديال هذاك لا فالور كون شيرش. دابا اندكس اش كيعطينا؟ اندكس كيقول لنا بانه غادي يخرج ليا لا فالور في هاد لو طابلو كيقلب ليا هذيك لا فالور اللي لقينا لو رون ديالها. اور لو رون اللي لقيناها سي كوا هو 9. داكوغ لو رون ديالها سي 9. انا نشوفوها في لا فورمول اون ديتاي. دونك لا فورمول اون ديتاي شنو كتقول لنا؟ لا ماتريس يعني كيقلب لا ماتريس سي 5 لو نيميرو دو لين فين جا لو رون يعني كتقول له بحال اللي كتقول له عطيني هذيك لو كونتوني ديال هذيك لا سيلول اللي جات في لو رون 10 هذيك لا ماتريس. هذه لا ماتريس سي 5 سي 16 سي 5 حتى سي 16 ديزيام. علاش داب ديزيام؟ لان قلنا له يزيد واحد. ريغاردي صافي كوا زيدي واحد صافي لي كنقولوا له سير ليا لا فالور الكبيره على ديك 3.14. حنا لقينا هاد لا فالور هي 9 ما باش ناخذ هذه ديك لو سير ل10 وعاد عطيني لا فالور ديالها. دونك هذه هي بوغ ريغلي لو بروبليم ديال باش ناسيوريو لا سيكوريتي ديال البيطون ديال الفيرايات. دونك ما يعطينيش الصغيره يعطيني الكبيره. دونك قلنا له زيد بدرجه وعطيني لا فالور اللي فيها. دونك هادشي اللي دار. دونك زاد بدرجه دونك ولات 10. دونك هنا غادي يعطيني لا فالور ديالها هي هذه 49087. فوالا. دونك هاد لا فورمي كما لاحظتوا. دونك هاد لا فورمي شنو كتقول لنا الى لقينا لا فالور هذاك الشيء اللي كنقلبوا عليها هي اكزاكت بحال دابا قلت له مثلا هاد لا فالور عطاتني مثلا 1.5338. دونك غادي يطيح فيها ديريكتومون. دونك غيعطيني هاد لارجون يعني بلا ما يزيد بلا ما ينقص يعني بلا ما يزيد في لورون يخلي لورون ديالو زيرو يعني هذيك اللي وصل لها ياخذها. اما الا كانت عندنا هاد لا فالور ريشيرش اللي كنقلبوا عليها ماشي ايدي ديفيرونت بهذيك لا فالور دونك كيمشي يخرج ليا لو كونتوني ديال هذاك لورون وكنزيدوا عليه واحد باش كنقول له سير لا سيلول اللي موراه. داكور دونك هذاك الشيء عطانا donc هذه هي la formule. Donc la formule, j'espère que vous avez bien compris la formule. Si vous n'avez pas bien compris, alors dans les commentaires vous pouvez poser vos questions. Donc là لاحظتوا donc عطانا la valeur. Donc قال لي la valeur maximum par rapport à la valeur 4 ديالو. donc نعاود نديرو هاد نشرح لكم مزيان. دونك عطاتني في الكالكول 4. دونك جو دوا نقلب على هاد 4 في هاد لا زون. دونك كيسكو جو في شنو كيدير هنا كيقول بعداك اسكو 4 كاينه هنا يعني كيقول هذا الى لقى 4 ما كايناش في هذا ما كايناش هنا. دونك ما غاديش يدير لي هاد لا بروميير زون دونك غيدير لي لاندكس الثاني ويزيد عليه واحد. دونك سي لورون يزيد عليه واحد يعني لورون يعني مشي اللي كبر منه. دونك هادشي اللي كاين. دونك شنو دار؟ دونك مشى كيقلب وصل هنا لكات لقاها بين 3 و 4. دونك اور ما كايناش. دونك غادي يمشي لورون غيمشي لورون اللي قبل اللي موراه. دونك غيعطيني 4.9 هو هادشي اللي دار. بون دابا
دابا انا لاحظتو عطاني لا فالور دونك لقاها لا فالور دونك خص بغيت لو سيستيم شنو نقول له باش يخرج ليا هاد لو ديامتر هو اللي كنقلب عليه لو ديامتر داكوغ دونك لو ديامتر comment on détermine le diamètre? Le diamètre, c'est simple, c'est une fonction de quasiment recherche. Donc, rechercher, il y a des la recherche ou la recherche verticale. À vous de voir la recherche que vous voulez. Donc, recherche, je ne peux dire. Qui est recherché, donc, C20, C60. Je ne peux dire que là, C20, C20, il est là, donc C20. هي C وهي هذا دونك راه يقلب على هاد الفالور هادي في هذا الطابلو هذا في بي 6 داكوغ سي 6 سي 16 ها هو سي 6 سي 16 دونك سي 6 سي 16 داكوغ وغادي يعطينا دونك عندنا في هاد البي 6 غيقلب هاد لازون هادي. D'accord, donc on a de la fonction recherche chez moi, donc recherche, d'accord, qu'est-ce qu'il fait? Donc qui est la valeur cherchée, هي la valeur d'abord plus que لقينا la valeur اللي بغينا يقلب عليها في هاد لا زون هادي donc qui C6 C5 C7 C6 C6 C7 donc C6 C16 هاهي d'accord يقلب في هاد لا زون وغيعطينا لي فيكتور ريزولتا اللي كاين في بي ها هو بي 6 بي 16 داكوغ دونك لو فيكتور ريزولتا اللي لقى بغا يقلب على هادي اوغ ال 4.9 هداكشي حداها ل 25 دونك لو ريزولتا ديالها هو 25 كيعطينا بيان سور كيعطينا 25 داكوغ انا بيان كومبري نضرب باغ اكزومبل مثلا 2 باغ 2 entrer on va voir donc la même chose 2 داك يقلب على 2 ها هو هذا 2 لقاها بين هذا وهذا داكوغ نورمالمون recherche عاديه يعطيني هذا ولكن puisque je maximise يعني غادي يخرج لي هاد دونك ها هي وكيقلب هذيك لا فونكسيون الاخر كيلقى بانه 2.0 حداها 16 دونك سي لو 16 D'accord, donc c'est bien compris. Donc, maintenant, parce qu'on a une valeur de comme ça, donc c'est une barre de 16 mm. Voilà, donc j'espère que vous avez bien compris le problème et on peut faire une copie incrémentale gratuite de les autres pour voir pour 2 barres, pour 3 barres, pour 4 barres, jusqu'à 100 barres. Il y a un tableau qui fait jusqu'à 100 barres. Donc je peux avoir la possibilité de dire une copie de la formule pour tout le tableau et je peux calculer pour maintenant 5 barres مثلا 5 بار غادي نلقى مثلا pour 5 بار إذا درت الكالكول مثلا pour 2 ليستة د لي بار دونك غنقلب على 2 فين كاينه دونك كاينه بين هذه وهذه دونك غتعطيني هذه دونك غيكون عندي 6 د لي بار avec 8 ديال المليمتر دونك j'espère que vous avez bien compris le tableau هذا pour le calcul de ferraillage ديال البيتون armé. Donc si vous avez des questions vous pouvez les poser في الكومنتات. كنشكركم دونك المشاهدة ديال هذا الفيديو والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش دائما تابونا في لاشين كاد ميتينغ في اليوتيوب وتزورونا على الموقع كاد ميتينغ في الفيسبوك. الى اللقاء.